ديال بوحمدان. سي احمد، كي داير؟ لاباس عليك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير بوحمدان؟ الحمد لله بخير. لاباس عليك؟ والله الا من الحمد. الله في عمرك. الله يحفظكم ليا. اقول يا سي احمد، جمعه. نعم. منين جات هاد السمية ديال جمعه؟ جات من عند الصديقة الاولي بابا والحاج عمر الصروف وعرفه الكحياف والناس الكبار اللي كانوا ساكنين مع البص، هما يسموني بهذه، لقبوني بهذاك الجمعة. الاسم ديال جمعه. ها. قول يا سي احمد. ها. انت ذاك العام داروا لك التكريم هنايا. اييه. باعتبارك واحد من الرموز ديال الدقة المراكشيه. الله يخلف عليهم. قول لي، شحال هادي من سنة وانت تتمارس الدقة المراكشيه؟ والدقة المراكشيه تنمارسوها من 63. تبارك الله. شحال كان في عمرك ديك الساعة؟ ما كانت في عمري، نقول لك واش شي 14 سنة ولا. من ديك الساعة وانت في الكور. اي. وبعدا سميتو الفرقة الاولى اللي طلعتي معاهم كنتي تتلعب معاهم؟ كنا تنلعبوا هما في رياض العروس. في رياض العروس. انت زيادة وخذ في رياض العروس. زيد ابو عمر زيادة وخذ. تماما. وكنا تنلعبوا دقه في رياض العروس حدا الادارة. هي. ومن تما تلقاو 46 منهم واحد الخالع ديالنا تيقول الحجوب اللي قايمين. قلت له يا سي احمد، قبل كنتي تخدم نتايا؟ وكنا تفاش بي. تخطب فيه. خدام مع باجتي تخرج. تخيطو وفي العشية الكور. الفور تنقولو غير بعاشور، وتلقى كانت الساعة تتعلم في المناسبات. هيا في المناسبات. ايه، الدولة تتعب العراسات. وكنزات. ايه، الوزارة لابد من الدقة وتم زمين. ياه، وكيف كان الطقوس ديال النزاهة ديك الساعة سي احمد؟ كتقول نزارة 9 ايام، والله كيتنزل ذاك النهار وتنقول لهم صاب تمشيو، ايوا زيدو غدا تاع على حساب، عاودوا زيدوا يومين 5. وفين كتكونوا تديروا ديك الساعة النزاهة؟ مرجع. شوف، القاضي في مندرة. المنارة. ومنارة وفدان، اييه، تما كنا تتنزلوا وفي الحاج. اقول يا سي احمد، دابا الدقة المراكشيه الاغلبية تيقولوا بان الاصل ديالها من تارودان. اصل حقا اصل ديالها من تارودان، ولكن دخلت في مراكش، هما الناس مراكش دخلوا على كتينات عدلوها، داروا العيط، داروا ليه الفراش وداروا ليه الغدا ديالو. يقول لك نبداو من الناس بسم العالي، اخرين تيقولوا الصلاة على النبي، اخرين تيقولوا طاوياس. هذا هو الفراش وهذا الغطاء، وهكا كنت. دابا العيطات ديال الدقة ديال مراكش تتميز بالعيط. هيا. عاد ثاني كل حومه عندها العيط ديالها. ديالها، هيا. علاش كاين الاختلاف بين كل حومه والعيط ديالها؟ عيط واحد هو كاين، هي كل حومه كتويكي على حساب الوالي اللي عنده. نتوما دابا في رياض العروس. ها. باش كنتو تتسبقوا؟ تنقولوا مولاي بو عمر، وتنقولوا الوالي سيدي مسعود، الوالي سيدي مسعود، الوالي مدالي سيدي مسعود تفرج فيها، وتنقولوا مولاي بو عمر، كنقولوا مولاي بو عمر، يا مولاي بو عمر تتمشي مع زاوية. وكل حومه تتسبقها. أيه. الوالي تيكون عندها في الحومه. لان تبقى دنيا على ثلاثة. اييه. كاين لقافي ذاك الله تعالى، وكاين التوسل، وكاين العشاقي ديال السيريس، الله يحفظه. اييه. وهذوك عيط الربعين. شكون هما؟ حاجة 40 منهم بابا ومنهم واحد عدد ديال الناس رحمهم الله. هاد ايت 40 اللي بقى منهم ثلاثة ناس، راه واحد راه هو وهذا الراجل هذا وعبدو ربي، وهذاك الراجل راه هو. الحاج بوجمعه. الحاج. يعني انتم كنتوا في اعطاء 40. اي، وكاين هذا عبد اللطيف السعيدي. وعاودنا عليهم واحد شويه، كيفاش تأسست الفرقة ديال ايت الربعين؟ ايوا، ايت 40، اللي فات ايت 40 كان المقدم هو بخير، هو اللي كان هكا تيلعبوها في. اييه. جا الحاج اللي قال رحمه الله، هو بين هو يقول اللي لعبوا الثقة، قال لي علاش ما ديروا جمعوا سيروا ايت 40، كل حومه تعطي منها جوج ثلاثه. ولا حلقة ولا حومه زيتو منها جوج ثلاثه. قال لي واخا، قال لي قل انت هو الامين عليهم، قال لهم بحرمنا، قل امين، انا قدمت الحومه وخدام مع الدولة ونمشي ديالها سميتو، لا ها هو هذا بوصه هو اللي يكون مع البقيتي ويكون. بقى واحد الوقيته يعني في مراكش تعرفت ارتبطت بسميت المقدم بابا. بابا. علاش؟ هو المقدم بابا هو اللي بورصة، هو اللي وقفتو فوق الدار ديال الخزنة، وعنده سميتو وصناعي وحي. وبالنسبة للدقه ديال ديك الساعة والدقه ديال، شنو هو الفرق؟ ايوا، فرق تيلعبوا هاد الناس، غير هو شوية تباتا ما كايناش، لان ديك الساعة الناس اللي كانوا قاعدين مقورين. تقول اه. كيكون التريري قاعد الوسط والفرق ديال الكور وتحت ما داخل الكور. دابا دابا تيكونوا الناس تيلعبوا. تيكون تيلعبوا، تيكون ثلاثة، شي هنايا شي هنا شي هنا. هادشي ماشي من الاصول ديال الدقه. اي، الاصل ديال الدقة هو وعد والتعريف والسنين والدقه. علاش تيقولوا الدقة؟ على حق انت تكون تتلعب كتكون هي دقه دقه، انت تدير دقه وانا دقه والاخر دقه وسميتو وختاتي، هادي الدقة. ودابا الحمد لله راه. بالنسبة لهذاك اللي، علاش تيكون واحد تيهز القرا واحد تيهز السطاره؟ هذوك راه هما المعلمين، لان هذاك البراختي هو المعلم اللي كيجي الكور مجموع، هذوك الناس حتى تيحرك هو الشجاعة تيحكوا هما التعريضه. دابا ولينا تنلاحظوا واحد القضية في وسط الكور، تيكون واحد هاز القرا، تيجي واحد تيقلعو بلاد، تي عاد عاوتاني بدا هو. هاد الطيارة زعما كانت في القديم ولا يلاه؟ ما كانش. لا، ديك الساعة اللي كان الحياة المعلم اللي قبل جوجا راه تياخذ الشيشة، وإلا هو عيا وباع حتى المعلم عند المعلم الاخر تيقول له وقف تفرج، تيوقف هذاك تيسلم عليه، تيقول لا تيتفرج. المقدم هو اللي تيعين. قال. اقول لي ملي انت تخدم مع السي بوجمعه الحداوي؟ ايوا، الحداوي راه مني الفرقة خدمت معاه وتنمشي تنخدم معاه، وتيقول لي دابا ارجع لبلاصه ما كان، نرجع نخدم معاه ونخدم معاه. وهذا الراجل لقينا فيه الخير، الحداوي لقينا فيه الخير الحمد لله، ما نكذبوش على الله، والسبب رحمه الله كان فيه الخير هو الدخل. الدراري ديال دابا؟ وجاو دابا تبارك الله، الله يهديهم، ما عندنا ما نقولوا، ما عندنا ما نقولوا، الله يفتح عليهم. كاينين اللي الحياة وكاينين اللي الحياه. ولكن من حيث تمعلميت؟ تمعلميت تبارك الله راه دابا ولاو تيحفظوا كلشي تيحفظ. دابا لاحظنا واحد القضية، ما بقاش الحومات ديك الساعة كي كانت تنطب فيهم الكور. على قلت. ولينا تنشوفوا مثلا كل حومه تتقول هذه راه الكور، ولكن تيجيبوا فرقه ديال المراكشيه من حومه اخرى مثلا. على حتى ما بقاتش تتلعب دقه في الحومه، لان دقه كانت تتلعب في الحومه بالصلاة على النبي وسميتو تيتفرجوا الناس، حتى تحب وقيت الصلاة ديال الاذان تيدخلوها فوز تيقطعوا تيدخلوا الجامع يصلوا الظهر صافي. دابا اولا تيجيو وحدين اخرين ما هما دقايقيه ما هما عرفتي هذاك الشيء، كاين هاد قرعة الشراب وتيغوت وتيسب الرب والخليقة وكذا وسميتو وتي كيف يخسر هذاك. هنا الناس ما يقدروش يديروا الثقة الحومه. كاينه.